الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا معاشر المسلمين، إنني أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل وطاعته والتمسك بسنة حبيبه صلى الله عليه وسلم. إخوة الإيمان والإسلام، إن الله يأمر عباده بتلاوة كتابه المبين بقوله: اتل ما أوحي إليك من الكتاب. إخوتي في الله، تلاوة القرآن الكريم مناجاة العبد مع خالقه، وهي تجلب الخيرات والبركات والسعادات والكرامات. تلاوة القرآن الكريم تعطي الصحة والرحمة والدواء والشفاء من الأمراض الظاهرة والباطنة. فحث النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم أمته على التلاوة بقوله: عليكم بالشفاءين القرآن والعسل. قال تعالى: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين. فيا عباد الله، ورد في الصحيحين قال النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم: تعاهدوا القرآن فوالذي نفس محمد بيده لهو أشد تفلتا من الإبل في عقلها. فعلى المسلم الصادق أن يدمن على تلاوة كلام خالقه ويجعلها حرزا لنفسه وحياته، ويتخذها وردا وذكرا ليلا ونهارا سرا وجهارا، وذلك رزق سماوي وغذاء روحاني أنزله الله تبارك وتعالى على نبيه المصطفى صلى الله عليه وسلم لسعادة أهل الأرض. الله أكبر. نسأل الله التوفيق لما يحب ويرضى. أمة الإسلام والقرآن، أدمنوا أنفسكم على تلاوة القرآن حتى لا يخلون يوم من التلاوة، فتعلموه من القراء والمجودين المتقنين والعلماء الربانيين، فإن في ذلك والله العظيم خيرا كثيرا لا نبينه بلساننا هذا أكثر من بيانه صلى الله عليه وسلم، الذي رواه عثمان بن عفان رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. أخرجه الإمام البخاري وأخرج الطبراني: خيركم من قرأ القرآن وأقرأه. اللهم أعنا على تلاوة القرآن، اللهم أعنا على تلاوة القرآن وذكرك وشكرك وحسن عبادتك على النحو الذي يرضيك عنا ويقربنا إليك يا الله يا رحمن. آمين يا رب العالمين. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين والمسلمات من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا معاشر المسلمين، ينادينا الله سبحانه وتعالى بقوله: يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا وسبحوه بكرة وأصيلا، هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات إلى النور، وكان بالمؤمنين رحيما. وقال تعالى مخبرا وآمرا:
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته وعلماء أمته. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ارض عنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين في كل مكان وحين يا أرحم الراحمين. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بالشر والسوء فاجعل شرهم وسوءهم عليهم يا ذا العرش المجيد، إنك على كل شيء قدير. اللهم آمنا في أوطاننا وآمن في أوطان جميع المسلمين والمسلمات. اللهم احفظ الحرمين الشريفين، اللهم زدهما تعظيما وتكريما وتشريفا. اللهم افتح لنا وافتح لجميع المسلمين والمسلمات أبواب الحرمين الشريفين، أبواب رحمتك، أبواب مساجدك، أبواب بيوتك، أبواب الجامعات والمدارس الإسلامية، أبواب الزوايا، أبواب المراكز الدينية من الدعوة والتبليغ، أبواب المكاتب القرآنية. اللهم افتح لنا أبواب رحمتك وسهل لنا أبواب رزقك. اللهم لا تحرمنا فضلك وجودك. اللهم اكشف الغمة عن الأمة يا ذا العزة والقوة. اللهم اكشف هذا البلاء والوباء والغلاء. اللهم اكشفه ولا يكشفه إلا أنت. نحن الفقراء أنت الغني، نحن الفقراء أنت الغني، نحن الضعفاء أنت القوي. ارحمنا يا أرحم الراحمين. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. اللهم اشفنا واشف مرضانا واشف مرضى المسلمين والمسلمات. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولمشايخنا ولأزواجنا ولأولادنا ولأصدقائنا ولأعزتنا ولمن أوصانا بالدعاء ولمن له حق ومن وإحسان علينا. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. والله يعلم ما